من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله فإنهم يحبون الإمام والمجتهد كحب الله. أعوذ بالله. يرفعونهم فوق منزلته. ممكن ما معه وقت شيخ. إذا كان ما عنده وقت لا بأس. طيب. إذا كان عنده وقت. طيب كويس. يجي للمكتب. في أكثر الأوقات نسألهم أي الكتاب كتبه الإمام فإنه رجل صالح ومات غفر الله له ما تقدم. لكنكم ملزم بأمر الكتاب والسنة فعملوا بالكتاب والسنة ولا أخاف لومة لائم أن تركتم الإمام والمجتهد ما أنزل الله بها من سلطان، بل قال الله تعالى أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.